بودكاست ونسة. عثمان تلاف. سنظل نحب حتى. الآن أدركت أنهم عندما كانوا يطبطبون على أكتافنا لم يكن تخفيفا ولا شفقة منهم ولا حبا. الآن أدركت أنهم يسخرون من أوجاعنا وآلامنا. كانوا يكرهون طيبتنا وعفويتنا، يفرحون عندما نحزن. كان نقاء قلوبنا يقتلهم، عفويتنا تؤلمهم، ابتساماتنا وحماقاتنا كانت سهاما في قلوبهم. كنا نحسب الابتسامة حبا والضحك عشقا. كم كنا سذجا، كم كانوا جبناء، لم يكونوا يشبهوننا. كتبت هذا النص قبل 5 سنوات، ولا تزال الجراح تتجدد. ليس بالضرورة أننا نتعلم من أخطائنا أو أخطاء الآخرين. أحيانا نتلذذ بالخطأ، نرتكبه عمدا، ندفع ثمن الحقيقة غاليا ونحن راضون. في الحب شيء يدهش كل حين، شيء غريب يحيل كل ادعاءاتنا سرابا. تتحول الثوابت التي ارتضيناها وبنيناها بجراحات المواقف أشياء لا معنى لها، لأن من نحب هو بالضرورة استثناء عن قبح العالم. لقد كبرنا، تفاصيل حياتنا اليومية صارت ضربا في الأرض، بحثا عن لغمة خبز نسد به ما تبقى من إنسانيتنا المكلومة. يأكل التعب سنينا فينا، تقتل الحياة كل براءة فينا. ندفن يوما بعد يوم جزءا منا، نسعى ونسعى ثم نرضى حين يرضى من نحب. رغم هذا النص الذي كتبته عن الخذلان، إلا أني ما زلت متمسكا بمن أحب. فمع الحب نغفر الذلات ونعفو عن الهفوات، وقليل المحبوب كثير وكثيره مطلوب، ونود الوصال رغم الأشغال. عندما نكون مع من نحب نصبح نحن، والحياة تولد من جديد، تتسع مساحات الفرح، وتشع سود الليالي نورا وبهاء. كفى أن لقاء من نحب يضيء ما أظلمته الحياة، تعيد إلينا روح الطفولة ونقاء القلب وسعادة الكون. سنظل نحب حتى يتلاشى آخر ضوء من نهار الدنيا.